خليلي بالك يمي، عندك افراخ صار بيهن حب وما لحقت عليه، شلون راح تعالج هذا الموضوع؟ كل اللي اريده من عندك انه موس معقم مثل ما تشوف، اضافة الى الملح. شغلتين اريدها من عندك، الموس المعقم والملح. وين ما تشوف حباية صايرة بالافراخ، سواء بالوجه او سواء تحت الجناح او سواء بالمخرج مالهن، فقط تشيل طرف الحباية من فوق اذا تقدر، واذا تقدر تشيل الحباية كلها وتخلي عليها ملح. انت اللي تشوفه واللي تقدر عليه. اذا قدرت تشيل الحباية بالكامل تخلي عليها ملح، واذا ما قدرت اهم شي الطارف مالها من فوق وتخلي عليها الملح. ثاني يوم ثالث يوم راح تبس عندك الحباية وينمحي خلاص، ينمحي خلاص شي اسمه حب بالافراخ. هاي طريقة بأقل تكلفة عندك.